أبي وردا قول مخدا بحجز بنك عالم بأتحابرنت بيت صحفة داق منصة حوية تجري 8 تكالات تمريهم ممهران تمهرون ولدن بسنكي حسرات ممهار كفلتات تسقيمون كم صنحو بمزخار بنك عالم نزجبر اللهم دقف يمسكنو زبيت تمرت بمراقب تعم دسيلني قبل حما كنتاتنا نيرنا تبيت تمرت حمل نيروات واشتغلاسات تو بيتروتات ون زي تسقينا سبر باس لنبر هزم تسقينا دما بتعم سحاب سلازخوننا بتعمينا نمسكن وصيتنا زلعلو وصيت نخنا نصن أمرنا بحقواسن لعين خبز حبيت مرت نخنا مهار حجزنا له سبوا مهار خفلك أدخل كاشوهات كذا خفت توم هارون بس يلوه وصيت مرتون زم ما حيشلو تخيل مهار مستمهارون أزرع على زوج حلو وبتعمي زحشة صراحة تصريح لنا أنا أمن مالتي أبزه تجمير هذا الله ناي منقصنا ما بنك علم تصريح ذا صراحة جن وتعم عبية حقوس يسمعوا قصالة تمرتنا ومتمهرنا وون كمتم قدمت أبي الدنيا ونخبقوا أنا عبي سمعت لني وانم حداري زوا مبرق تجري دكتور ابراهيم حقوس وردا قول مخدا كابتن بتي مصنتاي كوينات اغلغلوت وهابت تكالاتا زعنوا مخانان بنك عالم نزي بمغنزاب بركس زبلا تكالات كهنصا يغبر كم زلون اتن تكالات ابز تتلملن كهنصا كابل عليك ساب تحت زلو مريحنت نطف تساتفو يغبرلو يبلو زون بروجكتات زياتهم يمرقولو تمرقهم اللو مالت ناي مودعتا مالت يكونن كننكباخبهم يغبانا كنحلوهم يغبانا صريتهم كحلو صريتو زحلو تمهاراي كفطرو ناي مغبار سراح ناتنا ناي نبرتي حلافنت يزخول مالت مكتل حلافي بيرو تمرت تجراي ايت جبر يوحنس فسها بنك عالم ابي تجراي زقاطم عنوت تجنزيبو ابيات تمرتن محواي يجبرن زلو دغاف زناد مخانون بقصالنتو ون حاجزو كطناخر يصوعو بنك عالم تجراي اب عصوان كبان انهالوتون كاب 2014 عامه مرت جميرو كونتات تجراي بناي بعلو منقدن مصنعن بجت مديبو نمحجازن زرآية توقصو بتدحر زتفتر ناي سلام عدل سعيبو دما نابجبط ناي داك منسس سرحة تأتي زقورو زلو أبركتو زاقيد أب تقراي العلا 16 ورداتات زعانو أبيات تمرتي داقب بمهناس حدشتي ممهار خفلتات بمسرحن زتفلاليو ناي تمرتن أوت بمقراب أب داك منسس تمرت التقراي لعول أبركتو ناقبر يركب بشم بيرو تمرتين محبرسو تمرتن تقراي كمسكن فتو اتتكال بجنوسايداو كينا زعنوا تكالات مستماي تعنان تمرتن كاب 2016 عامة مرت جميرو مسا غزياو محدار تجراي بمردع اب 16 ورداتات تجراي ب4 بليون بر استات حرش حنكلته 100 بروجكتات نمصغانن نمهناصن ينقسعس كم زلو زغلص دما حلاف بيت صحفت داغم حويتن هنصاتن تجراي انجينير تيدروس كبر اغزابير يوم ماي تكالات لعلي 93% أتناقنا ناب تهزبي ناي ما يقرب ركب تخايليو بيت مرتاتم كابتن حزنا نبرنا 384 ناب 350 زخونو امطقلال يمزركبو لومي جميرنا قصالي كتسلسمون كلهم ناي مركاب ناي تهزبي تركيبو كتقملهم كغلغللهم ناي مغبار سرحتينا نسرح زلنا وردا قول مخدا اب 13 طابياتات كهنصو كاب صنحو 117 تكالات اتوم 8 تزازيمم ناغلغلوت كم زبقعو انجينير تيدروس غبر اغزابير وسخم غليصوم